Selamun aleyküm de. Selamünaleyküm. واش نهضروا اليوم؟ حتى غدوه ان شاء الله نهضروا غاية. Lookbook اليوم. كلشي دخلت. المهم البنات، غادي اول خطوة نروحوا ليها. شوفوا ما على باليش الوقت راه retard، mais غادي نهبط من جهة التليفون. لازم لي ثلاث صوالح غادي نديرهم اليوم مهم، بصح je pense pas غادي نكملهم، ولكن اذا ما كملتهمش من بعد الظهر ان شاء الله نكملهم. المهم اول حاجة غادي نديرو، غادي نهبطوا من جهة التليفون. خاصني نخرج دراهم اولا، parce que انا عولت خلاص la carte ما نخدمش بها، c'est bon، ممنوع منعا باتا نخدم ب la carte، لازم دائما كاش. يعني كل نهار وكيفاش، خاطر 500,000 600,000، المهم خاطر خرج حاجة، parce que ممنوع منعا باتا نزيد نخدم بالكارطه، parce que البنات وليت نشري وما نفيقش بروحي شنو ندير. صراحة جا في خاطري دونير للأسف، يعني مانيش ناكل بزاف ماكلة من برا، تقريبا راني شهرين ثلاثة من اللي جيت من الجزائر، non مش ثلاثة، شهرين تقريبا مانيش ناكل كامل من برا. Donc اليوم جيت في خاطري. البارح صراحة انا تيكون خرجنا في الليل كلينا ومن بعد هكا دروك. المهم نوريكم شنو دومونديت، ابسط شيء ممكن في الحياة. المهم هذه كيسمو تاع الترك، هذه وينه مقاطعه كوكاكولا، لكن انا ترشي. المهم انا نبغي بزاف هذا الدونير، نبغيه بزاف. هاي voilà غادي ناكل. ال programme تبدل، رحت شريت بيجاما بزاف شابه مع surtout قلشت روحي. المهم غادي دروك نتلاقى مع جوزتي في بلاصة ما غادي normalement عندي صوالح اخرين نقضيهم. لا غالب راهي قريب ل 12، جيت لها المفتاح، عيطوا لي من la crèche قالوا لي روحي ولدك شو قاعد يبكي، مش عارفه علاه قاعد يبكي. المهم سلت عجوزتي باش بالخوف تلحق عليه parce que حدا الدار وراني نقرا هنايا. المهم قلت لها شوفي خرجي من la crèche جيبي الاخرى نروحوا للسوق، دوروها السوق دوك نشوف خضرة والفاكهه وكاع ومن بعد نعاودو نشوف. هذا انا انتظر عجوزتي راهي تحت، هي وامير جابتو من la crèche، جابتو بكري يعني باقي له ساعتين ويخرج normalement، جبناه قبل ساعتين parce que اصلا ما غاديش نكون في الدار، غادي نروح نشرو خضرة في السوق، نديكم معايا للسوق نروحو نشرو خضرة. غادي نخير الخضرة اللي غادي نبداو بها الوصفات تاعنا، الوصفات الخطيرة الجميلة. Donc نبداو بها. هي هذه قلت لها جيبي هذيك هي خارجه مادام ولدي عيطوا له من la crèche قالت لها يزقي مش عارفه مالو، قلت لها روحي جيبي العربة تاع السوق ورواحوا. هيا روحوا هنايا على الاقل ما نشريش من عند الحوانت، داك نشري دوك الخضرة طلعوها لهم للدار، نريح شوية نعاود نخرج، خاطش ما رحت لا لل sport وطلعت l'application parce que مخلصة sport عام باقي له هي شهرين ويكمل داك العام، العام اللي فات خلصتها في نوفمبر، ما قلت شحال باقي لي. ونروح مور الظهر، déjà غادي تولي مور الظهر اصلا دوكا 11، كي رحت للدار نصلي نريح منا نعاود نخرج مور الظهر، نروح directement عند sport ونعاود نهبط عند الله كيسمى. هذه هي وين طلعت. المهم كاين سباله هنايا تحت هاد السبيل، دايرينها في سبيل الله. المهم تعمري منها الماء مليح، تعمري منها الشوربة، ما مدير الشوربة ثم نروح Burada Ama çorba. Orada aç bakayım yine. İçmek mi istiyorsun çorba? Alabilirsin o bardak. Anne. Aha. Çorba içmek isteme. نسيت من Anne bir bak. Bir bak. حياة zaten pahalanmış. الأخرى غالي شوية، دوك نشوفوا الأسعار. Hangisi çocuk? 50 liraya düştü abi. Bir tane yeter mi? بزاف ماشي صوالح نعاود نوليكم. Bir çocuğu yok. قاعد انا وخضرتي مريحين شوية، الوقت الجو راه Seni çok مقلوب. seviyor. المهم نطلع للدار دروك، اوف نريح شوية، ست في الصوالح هادو من هنا ونعاود ثاني ناخذ. الصراحة ربي annulé اليوم ما نروحش la salle de sport، يعني درت sport اصلا، ما غاديش نروح. المركز تاع خياطة دروك. عييت parce que تعبت تعب، بصح مازال الطريق، بصح نريح نعاود نروح نشري مصروف. شرينا الخضرة، تبقى المصروف، نشري مصروف نجي ويا تعب كبير. Annesi götürüyor. Evet. راك تهضر بزاف، هضر معايا بالعربية، عربية عربية. Ne? Nerede? Tamam. استنى، قيلت، حق ربي لا قيلت. وصلت للدار، درت مرقت ساعتين، بدلت كسوتي، لبست حاجة خفيفه، راني على ال market دروك. كنت عارفه هي ما غاديش، المهم نتلاقاو في ال market. وصلت، راني جاية لهذا Tufanler Gross. كنت ندور ندور، لقيت هذا عجبني صراحة تاع الزجاج خير، هيا بطلت، غادي ندي هذا je pense. صراحة عجزت باش نصور لكم كلش كلش، mais vraiment غادي نجي نهار المرة الجاية ان شاء الله، نقعدوا غير في الطابق اللي فيه ماعين وكاع، خطير يهبل. نشرو واش ناقصنا ماعين، شريت واحد الصوالح هنايا نقصيني، ولكن نبداو المصروف تاعنا. نتلاقاو في الدار. مازلت تفكر صغري. المهم قررت نشري كيما هكا، جدا جميل، عجبني بزاف شباب. يعني لو غا ماناش نقراو فوق، ولكن نستاهلوا ان ندخلوا في هذا. يعني كملنا، انا شوف يديك فيها، كنت نمشي بستيلو، ادوات مدرسيه بالمناسبه. نقيت كاع الكوزينه، الله الله، رجعت كلشي في بلاصتو. المهم جبت les épices، هادي كنت غاسلتها déjà، هيا دوك غادي نستف les épices تاوعي فيها ونوريكم النتيجه. المهم اليوم درت حشا خفيف ظريف، خليت شوية لحم، شوية les frites، شوية الفرامج، حطيت خلاص بصح. Voilà، هذه هي البيجامه اللي شريتها في قلت لكم عليها. شوفوا بنات، بزاف شابه، بزاف mignonne، تهبل تهبل تهبل. المهم كتنها يهبل. الريحة اللي راني je pense كيف راكم تشوفوا فيها هنا تاع بونبون، هذه وينه وليت مدمنه عليها صراحه. راني في الكوزينه، سمحوا لنا على جال الاضاءه. تصبحوا بخير.